مرحبا بكم فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاع لاباس عليكم، كاع مرتاحين، كاع فرحانين، كاع كتسبورتيو المغرب، parce que ان شاء الله المغرب qui va gagner aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est le match du Maroc contre la France. Alors que حنا كاينين في فرنسا. شكون غنشجع؟ شكون في نظركم؟ بنتي غادي نشجعوا المغرب. قلت لكم غير هو القضية شي شوية صعيبة عندنا هنايا في فرنسا، حيت فرنسا والمغرب في فرنسا c'est un peu، انا je suis sûre et certaine que غادي يكون الماتش صعيب. علاش؟ حيت فرنسا الصراحة ماشي شي بلاد اللي ساهله. الصراحة كيلعبوا مزيان، عندهم les joueurs مزيانين، هما déjà راه وصيف كاس العالم اللي داز، donc الماتش شي شوية compliqué. خليو لي التوقعات ديالكم اللي كانوا قبل من الماتش، حيت bien sûr la vidéo غادي نلوحو من مورا الماتش، donc غادي يكون soit ربحنا soit خسرنا. mais خليو لي التوقعات ديالكم اللي كانوا قبل من الماتش باش نشوف شكون اللي جابها صحيحه. صافي، غادي نديكم معايا تعيشوا معايا الاجواء كيما ديما. اللي مازال ما شافش الفيديو اللي قبل ديال المغرب مع كندا، فين ربحنا بواحد الثلاثية نظيفه، يدخلوا شوفوه. خليو لي التعاليق ديالكم، خليو لي le support ديالكم، عطوني الاراء ديالكم في les vlogs اللي كندير لكم، واش كيعجبوكم واش ما كيعجبوكم، شنو المحتوى اللي بغيتو اكثر. انا اليوم غادي نحاول ان شاء الله نبارطاجي معكم كاع داكشي اللي غادي نديروه، البلاصة اللي غادي نمشيو ليها، كيفاش غادي تكون l'ambiance. غير هو ما غاديش نكونوا بوحدنا، bien sûr غيكونوا المغاربة و les Français en même temps. Bah ان شاء الله j'espère يعجبكم الحال، j'espère ان شاء الله دوزوا معايا vlog زوين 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 في هذا الفيديو، وانتم ان شاء الله يعجبكم. خليوا لي التعليق ديالكم وخليكم مع الفيديو. On peut faire ça, marocain, français, espagnol, italien, tous ensemble, tout le monde debout. Ça y est, envoie la musique. بالحلال مازال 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 وكنتسنى فيك ويا كنت اللي بيا وصبري معاك طال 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 وقلبي دايب فيك. Mesdames, messieurs, ce soir, faites du bruit pour notre patron. Vous êtes Je sais que parfois dans l'oseille tu Parisienne qui fait ses airs qui sont une Parisienne, Parisienne qui traverse qui s'en fout de la tour Eiffel. C'est pas partie de la chorale. Et me mettre dans ce plat avec un euro, tu l'auras. Champs-Élysées, voilà les Champs-Élysées. Dans mon local Qui traverse le feu vert, qui s'en fout de la tour Eiffel. Une montagne bien personnelle. Ça va, ça va, ça va, ça va. Je t'ai pas ramené au stade. Dédicace à la famille. C'est ça qui m'intéresse, oui, j'ai pas dans ça. C'est mon baby, j'arrive dans pas longtemps. Ne me prends pas au stade. Pourquoi? C'est ça qui m'intéresse, oui, j'ai pas dans ça. C'est mon baby, j'arrive dans pas longtemps. C'est trop pagaille. J'ai une équipe qui sont comme ça. On va juste kiffer sans qu'on s'arrête. Kaniki le Stars LB. Il y a du bruit pour le Maroc, s'il vous plaît. Faites du bruit pour la France, s'il vous plaît. Et faites du bruit pour la fête ce soir. Je te dis la vérité, je ne regarde pas. La musique ne s'arrête pas. يمكنش. اخيب حاجة هي تفرجوا مع وحق الله. Officiellement. قسما بالله ما يمكنش. عرفتي شحال صعيبة تفرجي مع نفس ليك. ناري ناري ناري. Oh my God. غير défense pas. البطولة رمضان هذه. بطولة الماس لعبوا حسن منا في البطولة. مصر دات البطولة. وداتها مع خريف كاع بركات داكشي. داوني داوني. No, no, no. Allez Kylian. Allez Mino. No. ناري اخيب plan، اخيب plan. C'est pas possible. ما كاين لا فيديو لا والو، طفي ديك التليفون، طفي ديك التليفون. اجي تشوفوا كيفاش خسرنا. الصحة أولا، ما بغينا كأس العالم، الصحة أولا. يا ربي المارك يا رب. شوية تفرجي معنا يمشي. غتمشي سما يجيب لنا التيس. 5 واش من 4 دقائق، صعيب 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 صعيب. 4 دقائق الماتش ويسالي. سالينا سالينا. من هذا الحوش سالينا، صافي. شوفوا. مشينا. خروج غير مشرف حيت ما لعبوش، ولكن خروج ما عندنا ما نديرو، صافي. عقدة فرنسا. عقدة عقدة فرنسا. فرنسا هي في 2022 كانت تحكي معاهم. افريقيا، جنوب افريقيا. Non, mais في 2022 كانت تحكيم معاهم. هذا العام هذا ما كاين لا تحكيم، حنا ما لا والو، حنا ما لعبناش. لعبنا والو، والجول ديالهم ما صاحبتي ما شفناش كاع. يلا الدراري، يلا الدراري، بقات 4 دقائق، ما يمكنش، ما يمكنش يجي ثابت، ما يمكنش، ما يمكنش. داروا لي الطيارة هادو اللي ورايا، قسما بالله. كنا دابا في المغرب كون راس ثقيل. اه بونو ناضي واخا هكاك بالرجل. شرب، بغيت يهبط لك في الركاب. كون ما كناش لاعبين défense كون راه ضربوا علينا شي ربعه لما كسكتي. أربعة. النفسية محطمه دابا. Tire 20 contre. ويلي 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 وعلى. على زيمبابوي لاعبه. تنزانيا. ديك القضية كيلعبوا معاكم. وحق الله. لعبوا ولا خاصكم شي واحد. وعطيونا كره، عطيونا كره. بلاش من الريمونتادا. في المغرب. الريمونتادا غيرجعوا للمغرب. صافي مشينا. الصومي الثاني. مشينا، نرجعوا في حالاتنا، بحرا نوصلوا. هادشي اللي عطا الله، سالينا، سالات سالات سالات. ما خرجتك. لا، بقات لهم دقيقة ويساليو. ديروا دقيقة صمت ترحما على اليوم. يلا يلا لنذهب، مشينا مشينا. انا كيتشباو دابا ما سكوش. سالينا. شنو هو الشعور ديالك وحنا خاسرين؟ ما كاين لا شعور لا. شنو هو الشعور ديالك؟ خاصنا قبلت فرنساويين، كنا خسرنا. وحق الله كنا خسرنا، كنا بقينا في دارنا شفتو، قسما بالله اصعب plan، اصعب plan. انا رجعوا في حالنا، صايب صايب، مشينا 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 مشينا. لا c'est bon، روح رياضيه، روح رياضيه. Allez les bleus, allez. ايوا الصراحة ما كناش باغيين نخسروا، ولكن هادشي اللي عطا الله. روح رياضيه، روح رياضيه. انا كنبرد على قلبي، c'est pas grave، هادشي اللي عطا الله، معليش، c'est pas la fin du monde. هما راه فرحانين ناشطين دايرين البلباله. واخا هكاك شوفوا اللي لاحظت، ما كيديروش ديك البلباله ديالنا حنا، البلباله ديالنا مفروحه، هما ما كيديروش ديك البلباله ديالنا. ها هو هادشي اللي عطا الله في السوق. كضحكوا علينا. علاش لابسه التوني؟ نري على احساس البنات، نري على احساس البنات. يلا سير باش من بعد نعاود معاك. ديما مغرب عليك. كانوا ضاربين الحساب، ولكن المغرب الصراحة راه ما دار والو، باش ما نكذبوش على الله. ميرسي. ايوا هادشي اللي عطا الله. صراحة الفرحة ناقصه معاهم بالرجل. ما عارفينش يفرحوا. والو والو، شي بحالنا. هادو راه بلبلوها علينا، ما كيعرفوا يديروا والو، غير كيكلاكسونيو، ما كيديروا حتى شي حاجه، غير كيكلاكسونيو. Mais bon صراحة درنا ماتش مزيان، واخا ما لعبناش فيه مزيان، بقى فينا الحال، mais هادشي اللي عطا الله. نتمناو الخير ان شاء الله في المونديال الجاي، ديك الساعة غادي يتلعب عندنا، ونتمناو فيه خير ان شاء الله. كنشكركم بقيتوا معايا حتى الاخر ديال la vidéo، واخا الصراحة c'était pas شي حاجة واو، mais هادشي اللي عطا الله، الحمد لله على كل حال. نتمنىكم تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو، وخليوا لي الراي ديالكم، خليوا لي من اش من مدينة تفرجتوا ولا من اش من بلاد تفرجتوا، باش نشوف كل واحد منين كيتفرج فيا. و voilà، bisous.